السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة باب كندا. اليوم غادي نعطيكم واحد الدخول بدون شروط، صعبة خفيفة جدا وسهلة إلى مقاطعة ما غاديش تصوروها وما غاديش تخيلوا الدخول إليها كم هو سهل. تابعوا الحلقة من فضلكم. Je suis originaire du Zimbabwe. J'habite au Nunavut depuis 3 ans. En rentrant dans la ville par avion, tu vois la glace partout, puis tu vois des petites montagnes. C'est là que je disais, ah, là, je suis vraiment dans l'Arctique. Pour moi, le Nunavut, c'est une très belle période de ma vie. Moi, c'est Marion Van Stenberg et je viens de la France. Mon nom c'est Yacouba Abdoulaye Samri, je viens du Niger. Je suis كيف شفتوا في المقدمة كنرحب بكم ثاني مرة وكنشكركم، وما تنساوش لايك ودعموا القناة وشاركوا الحلقات من فضلكم، لأننا في مشوار الهجرة إلى كندا. هذه اليوم غادي نعطيكم واحد المقاطعة أخرى غالبية الناس ما كيعرفوهاش، وانا اكيد انكم في البلدان ديالكم ما كتعرفوهاش، وهي مقاطعة خالية من السكان تماما، فيد بهذا المعنى. كتقلب على السكان، كتقلب على المهاجرون باش تدخلهم يعيشوا عند في المقاطعة ديالها. فتحات هي برنامج، مني قلت لكم في اخر مرة راه كاين واحد المنافسة بين مقاطعات لاستقطاب المهاجرون، ولكن دائما المهاجرون يكون عندهم شروط. اول باش تفهموني مزيان الله يخليكم، المهاجرون في هاد المقاطعات فيهم وفيهم بهذا المعنى. كاين المقاطعه اللي عندها لي ستاندار ديالها تري او، يعني الشروط ديالها مطلعين بحال اونتاريو كيباك. كاينين مقاطعات اخرين مسهلينهم باش يجيو عندها المهاجرون لاسباب. كيف عطيتكم مثال، رجعوا الحلقات السابقه، لابرادور، سان جيمس، نوفو سكوتيا، مانيتوبا، سيروا تسجلوا فيها، تسجلوا، كنصحكم تسجلوا. راه درت حلقه الامس اللي ما شافوهاش الناس على قناه باب كندا، راه التسجيل مفتوح باش ديروا زياره اكسبلوراتوار، زياره استكشافيه، وتاخذ تاشيره في البلد ديالك بلا رسوم، دون سون فري. هذه ما كايناش في مقاطعات اخرين. هاد المقاطعه كيف كتشوفوا معايا، اولا شوفوا اش باغيين. هادي انا راه في السيت غوفرنمونتال ديال هاد المقاطعه. اش كيقولوا؟ لو غوفرنمون دي كندا انونس ان بلان اوكي pour favoriser la reprise économique à l'aide de l'immigration. دائما كندعم الاقوال ديالي بالمصادر الموثوقه. ملي كنقول لكم الهجره الى كندا سي با ان شوا، سي une obligation، ماشي اختيار، ضرورة البقاء والاستمرار في الحياة الاقتصادية والاجتماعية والديموغرافية السياسية وكلشي. دولة مبنية على المهاجرون، بغينا ولا كرهنا، إذا خصهم مهاجرون. شوفوا بغا يلونسيو هاد لا بروفانس ريبريز ايكونوميك على ديميغراسيون. واش اللي كنقول لكم هاد الشيء، راه ملي كنعطيكم انا هاد الشيء راه اجور ابديت ميزاجور. هو لو 30 اكتوبر 2020، هذا المينيستر ديال ليميغراسيون كنديان فيدرال تا هو سيدي. شوف 2021 à 2023 la voie d'augmentation responsable cible d'immigration bon afin d'aider l'économie canadienne. هادشي ما غاديش نعاودو وما غاديش نكررو، عارفينو الناس اللي متابعيني وابوني في الحلقه في القناه كتعرفوا اش باغي نقول. المهاجرين راه زايدين فيهم، ولكن انا علاش كنركز على هاد المقاطعات؟ باغيين مسهلين، ما دايرينش دي تيست لينغويستيك. انا غادي ندخلوا ليه باش نشوفوا شنو هما الشروط ديالهم. كاينه حاجه غتقول لي علاش هاد المقاطعه دايره هاد التسهيلات وما دايراش هاد الشروط مصعبينها. غادي نجاوبك علاش، تبعوا معايا الله يخليكم. كيف شفتوا هاد المقاطعه راه ماشي في الصور، وحطيت لكم لي تيموانياج يعني شهادات ناس من افارقه وفرنسيه. ملي كنقول لكم راه الفرنسيين والبلجيكيين كيهاجروا في البلدان ديالهم وكيدخلوا افواج وافواج الى كيباك كندا، هادو فين جاو؟ هاد المقاطعه علاش؟ لانها صراحه جات في الشمال الكندي، الجو ديالها بارد اوكي، باش نكون معكم صريح، جو بارد، وفيها كتمشي لها بالطياره
يعني ماشي ما كاينش فوا تيغست باش غادي نقولوا طرق بريه، خصك تمشي بالطائره، وكاين تسهيلات كيف كتشوفوا الشهاده ديالهم، كاين تسهيلات كثيره كيعطوك مساعدات ماديه كبيره، محتاجين اليد العامله بزاف افيشان امبلوا بلا ما ندخل لهادشي. المشكل ديالهم اشنا هو؟ السكان والناس ما كيبغيش يمشيو ليها لانها بعيده، خصك تمشي بالطياره. انا كنوجه هذه الرساله للناس اللي عندهم عزيمه قويه، باغي يهاجر لكندا، باغي يغير من حياته، ما الثلج ما غاديش يخلعك بهذا المعنى، ما يكونش حاجز بالنسبه لك انت. المستوى المعيشي راه احسن بكثير، عندك نفس حقوق في كندا في اي مقاطعه، عندك جميع الشروط، راك عايش في كندا الا الجو بارد شويه. ها هو كيف كتشوفوا هنا الميزاجور لو 3 نوفمبر 2020. هادو هو السلبيات شويه باش نكون معاك واقعي، ولكن الناس اللي باغا دير هاد مشوار الهجره انا كيبان ليا ما بكل صراحه لا عندك هاد الرغبه وهاد لا فولونتي انك تجي لكندا، راه كتدخل لكندا ما كتدخلش لبلد اخر. الناس اش كيعملوا؟ هو شرط غادي يديروه لك، لان دابا ولات هاد القضيه هادي غادي تسني معاهم عقد انك تبقى فيها سنتين، يعني ماشي تجي وتستقر فيها شهر او شهرين وتمشي لمقاطعه اخرى، سا مارش با. سنتين باش تاخذ الاقامه الدائمه. تقول لي علاش؟ باش يجيبوك وتبقى عندهم. هذه راه السياسه ديال هادشي، علاش مرخصه ودايره امور سهله بزاف. فرونسي فرانكوفون ولا انجلوفون، فرنسيه وانجليزيه مقبولين بجوج، ما عندهمش مشكله هما. هاهي كاينه لو كوميتي فرانكوفون اكيونت وي بالفرنسيه، راك شفتوا الشهادات افريقيه، جوج افارقه وفرنسيه، وكاينين من الدول العربيه من المغرب العربي كاينين مستقرين تما، وفيها الاعمال ما تصوروهاش، ماشي كنبالغ. ما لاقيش ناس يخدموا في ديك المنطقه. هاد غنعطيكم ونخلي لكم الرابط ديال ليميغراسيون، وغتشوفوا الطريقه سهله جدا باش تابليكيو. شوفوا كيفاش غادي نابليكيو. في لو سيت ديالهم نيت ايميغراسيون ديالهم نونافوت، سميتها نونافوت، راه هذه مقاطعه في الشمال. فورمولير دو كونديتور ساهل. فوت ستاتيو، انت راك ماشي سيتويان كنديان. غادي نكبرها باش تشوفوها شويه تكون احسن لكم. بون ستاتيو ديالكم غديروا اوتر بيي. البرينون راك هنا، حنا دابا في السيت غوفرنمونتال كديروا ابليكاسيون ديريكتومون ليميغراسيون ديال هاد نونافوت مباشره، اسهل ما يكون. لو نون، كوريال، تليفون، تيب دو كونطرا اش باغي، السيكتور اش من سيكتور بغيتي، شوف انت فاش خدام اش عندك، غادي تختار ميكانيك، كوميرس، بو نابورت، كونطابيلتي، عندك كلشي هنا. سيونس هادي. نيفو ديتود اش من ايتود عندك، سكوندير، ديبلوم ديتود بروفيسيونيل، هو التكوين المهني هنا في كندا، باك نيفو باك، كوليجيال من اون اني ابخي في الجامعه هي كوليجيال هنا. السيرتيفيكا يعني هي هذه، تاخذ شهاده ولا درتي ديبلوم من مورا البكالوريا بسنه ولا سنه ونص. الناس اللي كدير ديبلوم تكنيك وشي حاجه هي هذه سيرتيفيكا ولا اكسكوزيو سمحوا لي، كوليجيال. بكالوريا هي لا ليسونس عندكم في الدول العربيه، الاجازه. ميتريزا هي الاجازه. دكتوراه راك عارف شنو هي دكتوراه. سي اوتر بريسيزي ليكسبيريونس ديالكم، شحال عندك ديال ليكسبيريونس في لو ترافاي. 3 ans 3 5 ans. شوفوا الاجراءات اللي طالبين. تشواجيغ ان فيشي وي رجعوا ليه، ودائما كنقولها خاصكم السي في يكون عندكم النموذج كندي. رجعوا الحلقه ديالي، راه نخلي لكم لو لين باش ديروه، ديروا الكونسيبتور في لو لين غراتوي وتيليشارجي وتحطوه في الاورديناتور ديالكم. خاصكم الكيريكولوم يعني هو السي في، اللي عندك بالفرنسي ولا عندك بالانجلي، بجوج مقبولين. ليتر بريزونطاسيون حتى هي ديروها، راه غنخلي لكم لو لين. دخلوا الحلقه باش تمشيو للكونسيبتور. الكونسيبتور هو اش غادي نقول لك، اللي كيصيب يصنع وكيصيب السي في. ان كونسيبتور
غادي ديروا لا ليتر بريزونطاسيون حتى هي راه كاينه. اوتر دوكيمون اللي عندك شواهد، ناس عندك ديبلوم، عندك هادي سكانيه. شي كله خصك ديرو باغ اورديناتور. ناس كيقول لي سمارت فون ايفون داكشي التليفونات نو سا مارش با هاد الامور، خصكم اورديناتور. اوتر دوكيمون اللي عندك شي اتيستاسيون دي كارت كومبيتونس بو نيمبورت. Je souhaite m'inscrire info lettre, oui. J'ai lu, j'accepte, oui. Soumettre votre candidature. هاي كليكي عليها envoyer. اسهل ما يكون. شفتوا شي تيست لانغويستيك هنا؟ بان لكم شي تيست؟ لا ما كاينش، ما طالبينش تيست لانغويستيك. اسهل ما يكون. علاش؟ انها في الشمال بارده شويه وخصك تمشي بالطياره، وي. ما فيهاش السكان بزاف، وي. فيها دوك السكان الاصليين كيتسموا دي زينويت الاميغانديا، يعني السكان الاصليين ديال كندا. هادشي ما غاديش ندخل في التاريخ، كنظن راك عارفينو، هما اللي مستقرين تما. ها هو الناس اللي عندهم هاد الرغبه وبغى يدخل كندا، كنعطيك الحل السريع بدون تيست بدون اي شيء. خصك الدبلومات ديالك الشواهد دائما، وماشي الشواهد كبيره، وتكون عندك العزيمه، وما يكونش عندك دوسي كريمينال يعني سوابق اجراميه، دوسي ميديكال يكون مزيان، وقدم ودخل. عجبك الحال وكنتي قادر توكل على الله، ما عجبكش ابليكي في لي زوتر بروفانس. كنتمنى لكم الخير، شكرا لكم، ما تنساوش لايك، دعموا القناه. الى اللقاء دائما بالجديد.